عليكم العيالات، لاباس عليكم، كلشي بخير. واحد القضية ديما كيسولوني العيالات عليها، وهو الانتفاخ اللي كيكون مورا كل وجبة. يعني اي وحده كتاكل شي حاجة غير مورا فطورها ومورا غدا ومورا عشاء، غير كتاكل شي حاجة كتحس براسها بان الكرش ديالها تنفخات بطبيعة الحال. عندي لكم واحد القضية مزيانه جدا، واحد المكمل غذائي مهم جدا. اول حاجة غيحيد لكم داك الانتفاخ اللي كيكون مورا الماكلة، وثاني اللي مهم جدا انه غيعاونكم على الهضم، تسهيل عملية الهضم، وهذا مهم جدا لان التقليد ديال الهضم ملي كيكون عسر الهضم بطبيعة الحال كيولي الانتفاخ. donc انا نعطيكم هذا المكمل الغذائي اللي مهم جدا، ها هو charbon végétal، الفحم النباتي. ها هو végétal، الفحم النباتي، ولكن ماشي بوحدو. شوفوا اش اللي معاه، معاه البسباس، معاه ال mélisse، لاحظوا التصويره ياك، معاه حبة حلاوة ومعاه الكروية. وانتم عارفين الكروية وحبة حلاوة والبسباس وال mélisse وال charbon، يعني الفحم نباتي مهم جدا للجهاز الهضمي. donc وحيده فنيده وحده مورا كل وجبة.